السلام عليكم l'équipe، toujours جديد عن Triangle d'Or. خاوتنا، l'affaire تاع 95 راحت باطل. خاوتنا، سلعه تاع la Chine، qualité الواعره، les pointures من 39 حتى 43، les couleurs هبال والسومه خيالية عن Triangle d'Or، 350 الف. السلعة هذه كاينه في المحل تاع البرج والمحل تاع الكبيره. هذه غدوه ان شاء الله مور صلاة الجمعة تلقاوها في المحل تاع البرج، المحل تاع الكبيرة السبت ان شاء الله. les couleurs ما شاء الله. خاوتنا، ال prix 350 الف، 35 couleurs. شاهد واستمتع، اللي يعجبو تعجبو couleur يدير لها capture d'écran. 350 الف، 95 عن Triangle d'Or 350. les couleurs خاوتنا، la gamme noir، شحطه روج، شاهد واستمتع، اللي تعجبو couleur يدير عليها capture d'écran. 350. هذه نظيفة خلاص خاوتنا، la finition كيما راك تشوف، 350 الف باطل بلاش. ارحي يا روح ارحي، راحت 350، ارحي 350، les pointures 39 43. هذه السلعة غدوه ان شاء الله مور صلاة الجمعة راهي في المحل تاع البرج، السبت ان شاء الله l'après-midi تلقاها في المحل تاع البيره. خاوتنا، les couleurs كامل disponibles. يا مازالوا les couleurs، ما يخلصوش les couleurs. زيدنا ال couleur هذه يا gris. خاوتنا، 350 الف من الاخر، 350 الف. ومرحبا بكم عند Triangle d'Or، la quantité كاينه خاوتنا.